اسناد دعائے, دعائے غوث اعظم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. روایت کرتے ہیں سلطان العارفین سید محی الدین عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ کہ جو شخص اس دعا کو سینچر کے روز بعد نماز فجر کے پڑھے یا ہر روز 10 مرتبہ پڑھے انشاءاللہ تعالی اس کا ہر مقصد خدا بڑھلا دے گا. اگر دنیا میں اس کا اجر نہ ملے تو قیامت کے دن اس کا دامن گیر ہوں ہوگا. یہ دعا بزرگ گواریہ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان القادر القاهر القوي المعاني لا إله إلا هو يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان القادر القاهر القوي المعاني لا إله إلا هو يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان القادر القاهر القوي المعاني لا إله إلا هو يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان القادر القاهر القوي المعاني لا إله إلا هو يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان القادر القاهر القوي المعاني لا إله إلا هو يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان القادر القاهر القوي المعاني لا إله إلا هو يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان القادر القاهر القوي المعاني لا إله إلا هو يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان القادر القاهر القوي المعاني لا إله إلا هو يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
سبحان القادر القاهر القوي المعاني، لا إله إلا هو يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان القادر القاهر القوي المعاني، لا إله إلا هو يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان القادر القاهر القوي المعاني، لا إله إلا هو يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان القادر القاهر القوي المعاني، لا إله إلا هو يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان القادر القاهر القوي المعاني، لا إله إلا هو يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان القادر القاهر القوي المعاني، لا إله إلا هو يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان القادر القاهر القوي المعاني، لا إله إلا هو يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.